ميرسي. اهلا بكم في البرنامج. انا قبل ما ابتدي النهارده انا عايز ارحب بضيف وصديق، مش صديق يعني هعرفه التليفون، زميل في القناه، استاذ شريف عامر. استاذ شريف عامر بيقدم برنامج يحدث في مصر على قناه MBC. هو ايه اللي بيحدث في مصر يا شريف؟ لا بجد انت عارف؟ او لا يعني انت اسم على الفاضي ولا اقول لكم؟ ما تسموا بقى اسامي عدله بقى. يعني ايه يحدث في مصر؟ مش عارف، عادي كمل. المهم بمناسبه ما يحدث في مصر انا متفائل. لا بجد متفائل يا جماعه، المستقبل مشرق، الانسانيه على موعد مع السعاده. انا حاسس ان الخير هينزل علينا من السماء. يشهد كوكب الأرض غدا الاثنين مرور كويكب عملاق على مسافة قريبة جدا منه. صخرة فضائية عملاقة. صخرة عملاقة تقترب من الأرض. صخرة من الفضاء. حد سمع الصخرة دي يا جماعة؟ احنا ناقصين صخر. احنا بنصحى على صخرة وننام على صخرة. كفاية صخر بقى. كفاية صخر. الإنسان يا جماعة ممكن يروح في ثانية، صخرة ممكن تيجي الطيارة. عشان كده لازم الواحد يعمل لآخرته. احنا قررنا يا جماعة إن احنا نغير في البرنامج النهارده برنامج إنساني. النهارده هنتكلم عن طموح الشباب. دلوقتي الشباب كله بيهج ويسيب البلد، عارفين ليه؟ عشان كان نفسه في شغلانة يشتغلها، الشغلانة اشتغلته. كان عايز يركب مواصلة، المواصلة ركبته. كان عايز يدخل دنيا هيل. حد يا جماعه جرب يقعد مع الشباب ده ويسمع منه يشوف نفسه في ايه؟ احنا النهارده هنسمع لواحد من الشباب دول ونحاول نساعده. هو عايز ايه؟ عايز مثلا اروح فيينا احضر اوبرا، عايز اروح ايطاليا احضر مزيكا، في نيوزيلندا احلى لحمه في الدنيا بيعملوها على الطوب والحصى، واحد يروح ياكل اللحمه ديت. بياكل لحم من على الطوب والحصى. شفتوا لما ما وفرناش للشباب ده اساسيات الحياه هنا، اضطر يطلع بقى ياكل لحمه من على الارض. لا اله الا الله، لا اله الا الله. انطلاقا يا جماعه من رساله البرنامج الانسانيه ديت، احنا مش هنسيبك، احنا هنساعدك. قول لنا ايه اللي منعك انك تحقق كل احلامك ديت؟ يعني حاجات كتير كده ممكن الواحد يعملها بعد بس ما البلد دي تقف على رجليها، وان شاء الله نجيب رئيس. بس كده؟ انت عايز هو ده اللي موقفك؟ من العين دي قبل العين دي، هي خلاص هانت يعني، كلها شهر شهرين، انتخابات في 6 ولا 3 باين في اكتوبر اللي جاي، ما تعرفش يعني، وهننتخب وهيبقى عندنا رئيس وهتسافر وهتاكل لحمه. صبر نفسك الشهرين دول، كل في طبق ولا فويل ولا حاجه ان شاء الله. ان شاء الله يعني لغايه لما الرئيس ده يجي. هقول لكم جمله صعبه بس انا عارف ان حضراتكم تقدروا تستوعبوا الجمله دي. النهارده عبد الفتاح السيسي بقى رئيس مصر. ايه قطم كده ايه؟ يعني عايز تاكل لحمه من على الارض في نيوزيلندا تقوم تكلت مصر معاك؟ ايه يا استاذ عبد؟ ما ينفعش يا جماعه، يعني نمشي ورا بطننا كده، ما ينفعش. نتكلم في دوله، مؤسسات، ديمقراطيه. طب بذمتكم بطننا ولا الديمقراطيه؟ بطننا طبعا، يعني معروفه كده. طبعا الكلام ده هو مبني على معلومات، يعني هل الكلام ده مبني على معلومات مؤكده ولا دي زغوانه بطن وخلاص؟ ان من النهارده من 10 دقايق او من نص ساعه بدأ العالم في الداخل والخارج يتعامل مع عبد الفتاح السيسي كرئيس لمصر. كل ما سيحدث في الشهور القادمه هو مجرد توقيع اوراق. خلاص روح انت كل يا عمرو، مش مشكله. هو خلاص بقى رئيس. الشكليات بقى بتاعت الانتخابات والصناديق وفرز اصوات دي كلها كلام فارغ، مظاهر. هي المظاهر دي هي اللي موديانا في داهيه والله. العالم كله بطل الحاجات دي من زمان. لا ويجي بقى ايه واحد بقى يقول لك نعمل الفيلم ده كل 4 سنين. يا اخي احلى ايام في حياتنا بتضيع في التفاهات دي.
هيترشح وهيبقى رئيس، ما تقلقش هيترشح. بس هو بس قبل ما يترشح هو كان بس عايز يبقى يروح في هو ليه ما ترشحش لغايه دلوقتي صحيح؟ زيارة المشير عبد الفتاح السيسي إلى موسكو من أسباب تأخر المشير عبد الفتاح السيسي في إعلان ترشحه لانتخابات الرئاسة وخلعه الزي العسكري هو هذه الرحلة. احنا سمعنا عن صفقات خاصة صواريخ هجومية ودفاعية في صفقة تسليح مصر. صواريخ وروسي؟ لا إذا كان كده نستنى طز في اللحمة نيوزيلندي بقى خلاص. خلينا في الصواريخ اللي من طب هل في معلومات أكتر عن الصواريخ ديت؟ سمعنا عن صفقات خاصة بصواريخ اس أو قواعد صواريخ اس 300 وإسكندر اللي هو أقوى أنظمة الدفاع الجوي وصياد الليل. أيوة بقى. إيش صواريخ اس واس 300 أسلحة تقيلة كده. وإيش صياد ليل؟ صياد ليل دول شكلهم إيه دول؟ دي أسلحة فتش دي ولا إيه؟ يعني مفيش حاجة خدناها من الزيارة ديت غير الصواريخ؟ مفيش حاجة تانية استفدنا بيها؟ يعني معلومة طلعنا بيها؟ بوتين الرئيس الروسي أعلن دعمه أو ترحيبه بترشح المشير السيسي لرئاسة الجمهورية. قالوا احنا بنتمنى لك التوفيق. ليس دعما مباشرا، يعني هو تمنيات بالتوفيق إذا رشح. لا نتمنى له التوفيق طبعا كلنا، يعني ده طبعا بوتين نتمنى له التوفيق. انتوا عارفين الانتخابات اللي جايه هتبقى صعبة، معركة شرسة يعني، ومين عارف يمكن المشير السيسي يفاجئنا كلنا ويكسب يعني. المفاجآت واردة يعني، جون بيجي في ثانية ما تعرفش. يعني ربنا يكون في عونه الحقيقة، بصراحة بندعي له الحقيقة. بس يعني ليطمئن قلبنا عايزين معلومة مؤكدة إذا كان هو حسم قراره ولا لأ. قرار الحاسم للمشير السيسي انه سوف يترشح. الراجل هيترشح ولا مش هيترشح؟ نحن نسأل حضرتك صاحب المقابلة. لا انا اقول لك انا عليه الطلب الثلاثة هيرشح. هو الراجل قال لك رشحتك نفسي على الصداقة المسمى بينهم. ألف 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 مبروك يا جماعة. كده بقى يدخل ويخرج قدام الناس عادي بقى. يسافر يطلع بتاع. مدام رسمي خلاص. قولوا يا جماعة لأصحابكم، قولوا لقرايبكم. ربنا يا جماعة يكفينا شر العين ويبعد عننا الناس الوحشة اللي بتقول لا دي، يبعد عننا العوازل. كبة كده في وشكم، كبة. أنا أتمنى أن لا يرشح نفسه الفريق السيسي خالص. أنا جوايا لا، أنا عايزاه يفضل زي ما هو كده. لا أتمنى إن هو ما يترشحش. هاتولي الكلب اللي جه في الآخر ده. قال ما ترشحش، قال اتمنى ان هو ما يترشحش. يا عميل عارفين الارجوز ده بيقبض كام في الشهر؟ عارفين؟ ها؟ انا عارف. بس بصراحه يا جماعه انا عايز اراجع نفسي. انا لما شفت الفيديو ده ادركت غلطتي ولازم اعتذر. ما يصحش ابدا، يعني ابدا ان انا اطلع معيش فوده ومش لابس كرافته. ما يصحش خالص، ما يصحش خالص. بس سيبكم من الهجص ده، لان اول ما المشير هيترشح دول اول ناس هينتخبوه، وخصوصا الواد الخاين الحقير ابو بليزه الفشيخ ده. وقت الجد هيغيروا رايهم. هل توافق وهل تؤيد ترشيح الفريق او المشير سياده المشير عبد الفتاح السيسي في منصب رئيس جمهوريه مصر العربيه؟ لا لما تلقك لما تلقك شويه جلابيع صحيح. خونه بقى. انا عارف انتوا بتجيبوا الاشكال دي منين. ايه ده؟ قال لا قال. طب استنى اسمع كلامه، شوف برنامجه. اصل يا جماعه من واحنا قد كده بيقولوا لنا ان اهم حاجه في اي مرشح البرنامج بتاعه. انا عارف انها شكليات يعني محصله بعضها ومش فاضي غير توقيع اوراق، بس يعني ما يضرش. اهم حاجه البرنامج. انا الحقيقه ضد ان السيسي ينزل برنامج انتخابي. اعتقد ان السيسي مش محتاج ينزل برنامج انتخابي. السيسي مش محتاج حمله انتخابات. فده راجل مش محتاج انه يقدم لنا برنامج. هو في حد ذاته برنامج. مش بقول لكم شكليات. ثانيه واحده، ثانيه. مش مهم البرنامج، بس في نفس ذات الوقت البرنامج هو
فاذا كان السيسي في حد ذاته برنامج هم بيقولوا مش مهم. بص يا باشا، انا برنامجي انا تحت امرك. ممكن تاخده بالمسرح بتاعه، بفريق الاعداد، بالجماهير. بلاش جماهير بلاش جماهير بلاش جماهير، مش مهم ان احنا خالص. طب خلاص، لو كان في مشكله او ازمه في كتابه البرنامج احنا نكتب له البرنامج. تعالى يا هشام، تعالى خش يا حبيبي، خش يا بابا، خش. ايوه ايوه حبيبي، هنقعد هنا اهوت ونكتب مع بعض البرنامج الانتخابي. اتفضل يا ابني. مستعد؟ اوكي. يلا اكتب ورايا: الثوره. كمان مره: الثوره. استقرار. كتير كتير. استقرار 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 كمان. اي كمان. 100 يوم. لا بلاش بقى، خليها مفتوحه خليها مفتوحه، مش مشكله. امسحها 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 امسحها. مسحتها؟ تمام. امان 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 امان. اكتب امان اكتب امان اكتب امان. وما دام في امن، امان يبقى في امن، صح؟ طب كده كتبت استقرار، صح؟ طيب ما نفسكش انت في حاجه؟ انا؟ انا عايز اكل عيش. عيش عيش، حريه، عداله اجتماعيه. اكتب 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 بالظبط كده. ايوه هي قدمت بس كويسه. تمام. طب ما الموضوع سهل اهوت. عندك البرنامج كده كام صفحه؟ نص صفحه. لا لا لا، نص صفحه ايه؟ ما ينفعش. لا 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 يا جماعه، احنا عايزين نزود شويه. طب في حد هنا اهوت عايز يزود حاجه؟ الفريق اول عبد الفتاح السيسي لما هيترشح هيقضي على ما يسمى ظاهره الليمون تماما. الفريق اول عبد الفتاح السيسي عنده اللي مش عند حد بعد فضل ربنا. عنده اللي مش عند حد بفضل الله. يعني العبد الله مسك الحديد تناه، واللي مشيتوه بوشكم بظهرنا مشيناه. يعني الامن ماسكينه والليمون مخلصينه. كتبت. استنى ليمون ايه؟ ليمون ايه يا جدعان؟ احنا عايزين مطالب محدده. انا عايز واحد يطلع يقول لي انا هنتخبه عشان 1 2 3. احنا هدفنا ان السيسي يبقى رئيس لمصر، مش علشان الاستاذ مصطفى بكري، ولا علشان الاستاذ محمد ابو حامد، ولا علشان المستشار رفاعي نصر الله. مين رفاعي نصر الله؟ بتكتب ايه يا ابني؟ احنا بنكتب برنامج، مش بناخد الغياب. استنى ايه؟ استنى يا جدعان، البرنامج ده بيحدد مصير الامه. لازم يبقى فيها وعود عملاقه، كلمات رنانه تشخلل كده في الودن. يا مصطفى بيه، السيسي رئيس لمصر علشان ما يطلعش حد بكره الصبح يكفر امي وامك علشان بتغني وبتسمع تسلم الايادي. وعايز ترشح الراجل ويقلع البدله ويلبس البدله وتفويض وانتخابات عشان تسلم الايادي؟ اكتب يا ابني: تسلم الايادي. تتتتت. تسلم يا جيش بلادي. تتتتت. هو ده اللي رفع. بص انت محافظ، انت كمل كمل. تمام. بصوا يا جماعه، احنا هنتكلم في برنامج رئيس جمهوريه. اطلبوا عاوزين ايه؟ بتحلموا بايه؟ بتحبوا ايه؟ احنا شعب بيحب جيشه اولا، وبيحب الفرفشه وبيحب يتبسط. اي حد هيجي يكبت على نفسنا هننفجر فيه وهيشوف ليله مش حلوه بصراحه الحقيقه يعني. اكتب عايزين نفرفش وننبسط. اكتب. تعالى يا شريف. بص يا شريف، انا ما عنديش اي شك انك بتحب تفرفش وتنبسط، بس لو فعلا بتحب الجيش وبتحب مصر وبتحبنا بلاش تلبس التيشيرت ده تاني يا شريف. طبعا بقى هتعني وتلبسه الاسبوع الجاي، اعتبرها وصلت. ها؟ واحنا كمان يا جماعه لازم نوصل رسالتنا للرئيس في البرنامج ده. هوت عايزينه يطلع يقول لنا هيعمل لنا ايه في الامن، عايزينه يطلع يقول لنا هيعمل ايه في البطاله، عايزينه يطلع يقول لنا هيعمل ايه في الاقتصاد. انا بطالب الفريق عبد الفتاح السيسي بس يطلع يسلم على الناس، يقول لهم ازيكم بس. لا انت كده بتعجزه بقى. ازيكم يعني طمعنا في الراجل احنا. والله. وكمان هو لو عرف ازينا مش هيترشح اساسا. والله. شويه دهاء يعني. هاتوا رجل الراجل، بقالنا سنه بنتحايل عليه. مش كده، احنا عايزين نتقدم لقدام ونحقق مطالب الثوره. عايزين حد يعمل تغييرات تثبت للعالم ان اللي حصل ده فعلا
استكمال للثوره. احنا عاوزين سياده الفريق اول عبد الفتاح السيسي ماشي، والجيش ماشي. البلد دي مش هتتصلح حالها اذا كان يبقى في موقف جاد. يعملوا ايه؟ يعملوا ايه؟ حضرتك تقترح عليهم يعملوا ايه؟ يعملوا انقلاب بقى بجد. انقلاب يعني بجد، يعني انقلاب بجد. انقلاب كده مش هينفع. بتكتب ايه؟ قطع الورق. بتعمل ايه؟ بتعمل ايه يا احمد؟ خاف على برنامج يا احمد، بلاش الكلام ده. هو عارف لو حد سمعك وفي حد اساسا بيسمع لك مش مشكله، يعني انتهز الفرصه، يعني بسبب صدفه كونيه ما الناس عملت لك برنامج على الراديو، حافظ عليه، ما تقولش الكلام ده. هو في كلام تاني انت شاطر فيه، اللي بتقوله في التلفزيون قوله في الراديو. خليك في اللي انت عارفه يا احمد، ركز على نقطك الايجابيه. بصراحه يا جماعه انتوا مطالبكم لا تليق بهذا الشعب. وكمان هو احنا اي شعب؟ ده احنا شعب عظيم، ده احنا شعب يشرف. سيادة الفريق أول عبد الفتاح السيسي، لا ترشح نفسك لرئاسة الجمهورية. احنا ما بنسترش، شعب ما بيقفلش المزلقان. احنا اسفين جدا نقول لحضرتك لو سمحت ما ترشحش نفسك يا ابني وما تبهدلش نفسك معانا. احنا ما بنقفلش المزلقان. احنا شعب ما بيسترش، احنا شعب ما بيقفلش المزلقان قبل ما يعدي، احنا شعب ما بيرفعش القعده قبل ما يعني انا جايب الراجل وعمالين نكتب برنامج عشان نجيب لك رئيس ونوديك تاكل لحمه، تقوم مطفش الراجل. يا عم خلينا اجيب رجله. زق انت يا هشام، اطلع انت يا هشام الشاذلي يا جماعه، اتفضل. فهو برضه يا جماعه اصل انا بصراحه يعني انا لو مكان سياده المشير ما لطش نفسي مع شعب زي ده. ولو سياده المشير يعني قرر ان هو يعني ما يترشحش، احنا حضرتك هنحترم قرارك وحضرتك هتفضل في مكانك معزز مكرم. سننتخب السيسي رئيسا للدولة أراد أم لم يرد. يعني حاسم مش بمزاجه. فلنفترض ان هو قرار حاسم. مش بمزاجه برضه. وهيجي السيسي أراد أم لم يرد. وبقول لك يا سيادة الفريق عبد الفتاح السيسي هنجيبك من بيتك لو قلت لا. لو ما نزلش هننزله بالعافية. بالعافية هنقفل الباب بالمفتاح وتترشح سيادة المشير عبد الفتاح. مش بمزاجه. طب وليه الزق ده؟ يعني ما ينفعش الدلقه دي. بصوا نصيحه يا جماعه، ريليشن ادفايس خدوها مني. اذا اردت رئيسا بشده فاطلق سراحه. فان عاد اليك فهو رئيسك، وان لم يعد هنروح منه فين يعني؟ ما احنا قاعدين يا مصطفى يا صاصه تروح تجيب مين من بيته؟ بس هو مين اللي بيجيب التاني من البيت؟ عقل شويه. في حاجات غريبه. في حلول سلميه حضرتك ممكن تستخدمها عشان تقنعه بيها ان هو يترشح. استاذ مصطفى، في تصريح منسوب ليك وصلت الى التهديد بالاعتصام والاضراب عن الطعام حتى يرشح السيسي نفسه. لن اقبل برئيس دولة غير السيسي، ولو رحت انا شخصيا عملت اضراب طعام قدام مكتبه لغايه ما اموت. يا رب ما يترشح، يا رب ما يترشح، يا رب ما يترشح، يا رب ما يترشح، يا رب يا رب يا رب ساعدوني. قولوا امين. ده انتوا ما صدقتوا. يا رب ما يترشح، يا رب ابوس ايدك يا ست ما تترشحش. طب فوت انت اللفه دي بس، فوتها وربنا الناس هتفتكرها لك. ده انجاز عظيم في حد ذاته والله. وعمالين نقول برنامج، ده برنامج في حد ذاته، ده برنامج لوحده. وكمان كلمه في سيدك يا سياده المشير، الجدع ده كل ما رئيس يجي يفضل يطبل ويزمر، يمشي رئيس من هنا يفتن عليه من هنا، ما عندوش لا عزيز ولا غالي والله. يا جدعان احنا لسه على البر وبنعمل كده، امال لما يترشح هنعمل ايه؟ يا جدعان الشعب هو اللي يتشرط. يعني اللي انا افهمه ان الرئاسه دي مسؤوليه، المفروض نطالب اي رئيس بمطالب محدده ونحاسبه عليها. في ناس تعبانه، ناس جعانه،
هيعمل لهم ايه؟ اللي هيقوله السيسي هيمشي صح او غلط في اي عمل هيعمله، واحنا مغميين عنا اقسم بالله اننا جعانين ومش هيعملوا المشاكل اللي بتتعمل دي دلوقتي. يا مصطفى يا مصطفى، يعني انت يا اما تضرب عن الطعام يا اما الناس كلها تجوع. ايه يا مصطفى؟ يعني عايز تخس اعمل ايروبكس وخلصنا. بجد يعني الايروبكس رياضه جميله بالنسبه لك، وكمان انت في الايروبكس هتعيش بقى مرونه، ليونه، توافق، تخسس تحت تعرض فوق يعني. تاني يا جماعه، رجوعا للبرنامج الرئاسي، الرئيس اللي جاي ده جاي يحقق لنا ايه؟ جاي هو يعمل لنا ايه؟ انا عمري ده كله كنت منتظر حد مرشح ما يقولش انا هعمل ايه، لانه ما معهوش عصايه سحريه، يقول اذا انتوا عايزيني قولوا لي انتوا هتعملوا ايه، وده الكلام اللي قاله. واحنا اللي نعمله كمان. صح يا جماعه، المشكله فينا احنا شعب ما بيعرفش يتحكم. تصدق احنا شعب عبء صحيح، ما بنشرفش. وما دام احنا شعب وحش قوي كده، احنا اللي المفروض ندلل على نفسنا. المفروض الشعب هو اللي يعمل دعايه انتخابيه عشان حد يتنازل ويرضى يحكمه، مش العكس. عشان كده ومساهمة منا في الحملة الدعائية لشعب مصر عشان حد يتنازل ويرضى يحكمنا، بنهدي الأغنية ديت للي هيتنازل ويرضى يحكمنا. كنتم مع إعلان المصريون شعبا لمصر 2014. حملة احكمني واشكمني، ولو قلت بم افرمني. نراكم بعد الفاصل. اهلا بكم مره اخرى في البرنامج. بصوا يا جماعه، احنا في الاستراحه اتكلمنا مع الجمهور الجميل اللي كان قاعد معانا ده، واتناقشنا في اسئله كتير، بس كان في سؤال مهم انا سالته لهم. كان سؤالي ليهم: ايه اللي هيحصل لو ما ترشحش المشير السيسي؟ هل دي اخذة المطاف؟ والحقيقه كان في نقاش ديمقراطي وصحي، وناس كتير قالت انه مش مشكله وان في بدائل تانية وان دي مش نهايه العالم. واحنا ان شاء الله هننزل اسامي الجمهور وعنينهم واحد واحد في اخر الحلقه. سجلناها لكم اهو. شريف عامل اول واحد هيتلطف. يعني بالنسبه للناس اللي في البيوت اللي عايزه تعرف معلومات اكتر عنهم، ممكن يا خليفه تنور وصلت الكاميرات عليهم يا جماعه بعد اذنكم. لف يا جماعه، يا ريت شاوروا لاهاليكم يا جماعه في الكاميرا، شاوروا لاهاليكم. هايل، شاوروا كتير، يعني مين عارف هتشوفوهم امتى تاني. تمام، شكرا. على فكره انا كنت عمال اقول لهم مفيش بديل، وهم على نغمه واحده: ما تاخدوش يا باسم، ما تاخدوش يا باسم، اديك هتاخده اهو، اديك هتاخده. بس استكمالا للمناخ الديمقراطي الصحي الجميل اللي كان في الاستراحه، احنا عن نفسنا لازم نطرح السؤال المريض ده: ايه اللي هيحصل يعني لو لا قدر الله لو هو قرر ان هو ما يترشحش؟ طب افرض يا دكتوره ايمان ما ترشحش، هتبقى يعني مصيبه لحد النهارده مصيبه. اصل احنا بنتكلم برضو، انا ساعات بحس ان احنا حطينا خلاص ارجوك يا دكتوره، ما مش قادره اتحمل نازل لا مش قادره اتحمل الخط السوق. اصل هيبقى مين بقى؟ معروفين. يا خبر اسود، يا خبر اسود.
مش قادره لا يا اوف لا يا اختي مش قادره يا اختي ما تعمليش في نفسك كده يعني يروح راجل يجي 70 راجل يعني هي يعني البلد هتتنكس لو واحد احتمال ما يرشحش نفسه. انا عايز اقول لك هتبقى احباط لدرجه هيفوق هزيمتنا في 67. هتكون احباط يفوق هزيمتنا في 67. يا اخي احبطتيني والله العظيم. بس لا الراجل ده يا جماعه عمره ما هيحبط الشعب. هو السؤال مش لو، السؤال امتى. السيسي يعلن ترشحه للرئاسه خلال ساعات. البعض يمكن بيتكلم في 48 ساعه واننا على بعد ايام قليله. الاسبوع الجاي في مطلعه ان شاء الله الاسبوع القادم. ربما تاخد وقت عن كده شويه، ربما اقل من كده شويه. اتوقع ان يكون بعد غد او بعد غد. النهارده مش النهارده 10 فبراير؟ يا اما يوم 17 يا اما يوم 18 فبراير الحالي. بعد عيد الحب. كل سنه وانتم طيبين. اولا وانت بالصحه والسلامه يا خيري. ثانيا النهارده 19 ولسه ما ترشحش يا تامر. ثالثا اللي انت لابسه ده يا تامر. انت كنت بتتخانق ولا راجع من فرح ولا اتخانقت من فرح ولا ايه يا عم؟ ايه يا تامر؟ هننجم؟ احنا ايش عرفنا احنا في المستقبل؟ احنا ما نعرفش المستقبل شخصيا بس نعرف ناس تعرفه. برحب بالدكتور سيد الشيمي العبقري الفلكي وعالم الفلك. الأستاذ محمد فرعون خبير الأبراج. عالمة الفلك والأرقام والطاقة المصرية. والباحثة في علم الأبراج. أستاذة جوي عيان. المهندسة عبير فؤاد خبيرة الفلك. دكتور أحمد شاهين أو نوستراداموس العرب. نوستراداموس؟ من ديو؟ احنا هنمشي في السكة الوسخة دي؟ مش هشيلها في المونتاج، مش هعمل عليها بيب، اوكي؟ منجمين وفلك وابراج وبتاع. اخشى ما اخشاه يا جماعه ان الناس تقول ان احنا بنمشي ورا خزعبلات. خلوني ارحب بضيوفي المهندسه عبير فؤاد خبيره الفلك، الدكتور محمود شمس الدين الخبير الفلكي. خدتوا بالكم واحنا بنقدم ضيوفنا مهندسه يعني خريجه كليه هندسه عين شمس، وبالتالي احنا مش رايحين لاي نوع من انواع الخزعبلات. تفي من بقك. تفي من بقك يا مدام اماني. خزعبلات ايه؟ مين اللي قال خزعبلات؟ وكفايه ان هم طالعين مع حضرتك في البرنامج يا مدام اماني. ده يا جماعه اكبر دليل ان هم ناس زي الفل، والناس اللي زي الفل اكيد هتقول كلام زي الفل. أحب أهني الشعب المصري تحديدا والعالم العربي والإسلامي بظهور صاحب مصر قريبا. صاحب مصر. صاحب مصر. صاحب مصر. صاحبكم هو الفريق عبد الفتاح السيسي صاحب مصر. شخصية فاروق السيسي وهو مكتوب بالجف إن هو محارب رهيب. هو أمير الانتقام. أمير الانتقام؟ أنور وجدي هيمسكنا يا جدعان. ايوه كده بقى، الله عليكم. انتوا مش عرافين، ده انتوا بسم الله ما شاء الله معرفين الشعب كل حاجه. والله جد يعني معرفين كل حاجه والله. والله وبعدين ايه صاحب مصر دي؟ هي صاحب مصر؟ هي مصر صاحبة يا ولاد؟ صاحبة من ورانا؟ عرفته منين ده؟ شكله ايه؟ وصفه ايه صاحب مصر ده؟ أسمر اللون، نحيف الجسم، أفنى الأنف. أقنى الألف؟ يعني مناخيره كده شوية. أقنى الألف. نصفه العلوي غير نصفه السفلي. حزاز الرأس، مربوع الشارب، صاحب الأسنان الغير متساوية، ويغير اسم جده
أتى رمضان. انت جيت يا رمضان، ده قال رمضان جه يا اولاد. أتى رمضان. هي دي مواصفات صاحب مصر؟ نصف العلوي غير نصف السفلي؟ يعني بيلعب بنش وكتافه بيفوت يوم الرجلين مثلا، ولا اسمر ومناخيره واسنانه؟ بصوا احنا دخلنا المعلومات دي في كمبيوتر متطور جدا. والله. فدخلناه علشان يطلع لنا صورة تخيلية لصاحب مصر. مبروك يا جماعة، صاحب مصر الشحات مبروك. ما هو برضه يا جماعة الوصف ده مايع، يعني ده نص مصر شكلها كده. يعني أنا دلوقتي بكرة ألاقي أي حد من الشارع جاي لي بيقول أنا صاحب مصر. بص، أنا عايز ورقة. أنت تجيب لي ورقة مكتوب فيها اسم السيسي إن هو صاحب مصر. أدي العقد أهو، أكتب لك نص المسرح ده على طول. أحد علماء الفلك في مصر قال إيه؟ اسم السيسي موجود في مخطوطة منذ 1100 عام. شوفوا السيسي قديم قد إيه؟ باسم يوسف نص المسرح. منك لله عمرو قديم. شايفين السيسي قديم قد ايه؟ ده انت اللي قديم. يعني اسم السيسي مكتوب في مخطوطه من 1100 سنه. يا جماعه ما تسرحوش بينا، قولوا لنا كلام يتفهم. النص التالي بقى بيصف عبد الفتاح السيسي: يكون بها شاب أنشوش عادي في الحق يوشك ولا يوالي. انشوش وبيرشق ازاي يعني؟ الكلام ده ما ينفعش يتقال على التلفزيون يا جماعه. والانشوش العالي ده يعني عالي ليه وبيرشق فين لا بصوا برضه كلام عايم وملوش ماسكه، وكله كده طلاسم ورموز. شاور لي على اسمه وقول لي اهو اكتب لك نص المسرح اللي فاضل. وانظر بعجمها سي وهنا صمت وسر وخي وبر. انظر سي. النص ده من 1100 سنه. انظر يعني سي. احنا هنستعبط. تترجم انظر بالانجليزي لسي. طب ما هي ممكن تبقى لوك. مش عارف احنا. ممكن تبقى لوك زي اللوك اللي انتوا عمالين تعملوه من اول الحلقه ده. يا جماعه، هو احنا اي حد يقول على نفسه عالم فلك نصدقه من غير مؤهلات كده، من غير اثباتات؟ بص الراجل ده انا عارف حله. انا هطلق عليك عمرو اديب. هو ما كلش من اول الحلقه وهو اللي هيفرتكك. هل ممكن حضرتك تشرح للناس وزنك ايه في الفلاكين عشان ياخدوا الكلام ده جد او ما ياخدوش؟ يعني هل حضرتك من ضمن الفلاكين؟ يعني ليك قبل كده توقعات موثقه لو دخلنا على النت نلاقيها؟ احنا بقى دخلنا على النت ولقينا توقعاته الموثقه وشفناها من السنه اللي فاتت. لقيناه بيقول بقى في 2013 ان هو، ما تيجي نشوف. خلال الأشهر الأخيرة من عام 2013 ستظهر كائنات فضائية بشكل متلاحظ في محاولة من طمأنة البشرية وتعلم الجديد. لو تحب نذيع قول زيع، ولو مش عايز تذيع هنذيع برضه. قال لك كائنات فضائية. قال هو في كائنات فضائية على الأرض يا جماعة؟ لا يا جماعة، لا أنا آسف جدا، أنا ما بحبش الأسلوب الرخيص ده في الهزار. تجيبوا صورة راجل وهو عامل كده هو عشان تقولي إن هو كائن فضائي؟ ده السفينة الأم يا جماعة. لا يا جماعة احنا كده اتزنقنا بصراحة. خلاص شيل السفينة الأم. أوكي. مفيش حد خالص قادر يعرفنا مستقبلنا. أنا مش هعتمد تاني على شوية منجمين وفلك وتخاريف. احنا عايزين حقائق مش خزعبلات، محللين مش منجمين، مفكرين كده هو عارفين البير وغطاء، الناس تصدقهم وتمشي وراهم عشان لما يجوا يتكلموا في السياسة وعلاقاتنا الخارجية نصدقهم. يبقى كلام علمي مش فلك وحركة نجوم وهكس. الولايات المتحدة الأمريكية جون كيري قال إن احنا بنخشى من أن يأتي جمال عبد الناصر آخر مجسدا ومجسما في الفريق أول عبد الفتاح السيسي. هل ده مجرد يعني صدفة شعبية ولا تفتكر إن ممكن يكون هناك يعني أصل في حركة النجوم؟ ليه كده يا أستاذ عاد؟ ما تخلينا في الآثار والنظريات بتاعتك. لا مصيبة لا تكون هي دي مصادرك.
لا يا جماعه مش ممكن نكون وصلنا للمستوى ده. استاذ عادل حموده الصحفي الجد والمحترم بيسال سؤال مهم يعني بطريقه كده، هل خوف امريكا من السيسي له اصل في حركه النجوم؟ لا يا فندم، في اصل في النجوم وهو وجود كوكب او كوكب نير. نير من النجوم شديده اللمعان في الفلك، وهو كوكب النسر الطائر. اكويلي النسر الايه؟ النسر الطائر. الطائر. النسر الطائر. النسر الطائر. النسر الطائر. النسر ايه؟ الطائر. النسر ايه يا اولاد؟ النسر الطائر. شفت يا استاذ شريف اللي بيحدث في مصر؟ ما بتجيبش النسر الطائر معاك ليه يا استاذ شريف؟ وطبعا النسر الطائر ده اكيد بيطير. النسر الطائر دون احنا بنجد ان هو من صفاته ان هو ايه؟ ان هو ساعه لما بيجوب بيحلق في الفضاء بيبقى عالي جدا، علو شهر، ورغم ذلك لو لقى سمكه موجوده تحت الميه فبينزل بمنتهى السرعه، بينقض عليها بمنتهى السرعه والقوه والرشاقه، وينزل يروح جايبها ويروح طالع. كويس. كويس؟ هو ايه اللي كويس؟ هو ايه اللي كويس؟ يا استاذ عادل، استاذ عادل ما ينفعش. هو اي حد يسرح بيك ويغوط بيك في التراب ويقول لك تعالى اوديك النص الطائر تروح معاه على طول كده؟ ما ينفعش كده، تمشي على نياتك يعني. نسر وسمكه وبيطير يا جدعان والنبي ما تركزوا، ركزوا يا جماعه شويه، ركزوا. ولكن في حاجه انا لاحظتها، وهي ان هذا النسر الطائر يقول ان هو ان هو ما بياخدش باله قوي من اللي حواليه، بيبقى مركز في السمكه. بالظبط. مركز في السمكه يا استاذ عادل. طب ما تركز انت في برنامجك يا استاذ عادل. لا حول ولا قوه الا بالله يا جماعه. الراجل كان زي الفل قاعد وراسي وبيسال اسئله كده ومحترمه. افكرك بالسؤال الاولاني، هفكرك. بص، هل خوف امريكا من السيسي لتجسيده لعبد الناصر له اصل في حركه النجوم؟ ايه علاقه النسر الطائر بالسيسي وبعبد الناصر؟ هذا النجم كان موجود في ساعه ميلاد جمال عبد الناصر، وكان موجود في ساعه ميلاد الفريق اول عبد الفتاح السيسي. لا نجم صاحب واجب برضه والله، نجم الحقيقه ما بيفوتش مناسبه يعني الحقيقه. طب والنص الطائر ده دخل عليهم بايديه فاضيه ولا خد لهم معاه شويه يعني سمك، شويه صبيط، جوز قراميط كده حلوين يعني؟ يا سلام يا جدعان، يا سلام لو الواحد يبقى معاه كده نسر زي النص الطائر ده، تمشي معاه حلاوه، ما فيهوش غلطه، ما فيهوش عيب. هو محسود. محسود، نعم. من ضمن المسالب بتاعه النسر الطائر ان هو محسود، وان هو يخشى عليه من الريبتايلز اللي هي الزواحف. دي بتعكس المؤامرات الخفيه والافاعي والمؤامرات الخفيه. يتخاف عليه من الزواحف؟ يعني صاحب مصر والمحارب الرهيب نص الفوقاني مش زي في نص التحتاني، وامير الانتقام واشنوش، وخايفين عليه من الابراص، شويه عجينه صراصير تحط في الفجاوي يا جماعه تحل لك مشكله ايه يا جدعان؟ لا وعادل حموده ما بيصدق اي حاجه بيقلبها مؤامرات، ودي بقى المؤامرات والافعال الطريقه وصلتها ببعض ده ازاي؟ شايفين يا جماعه دماغ متكلفه. وبلوتو ليه بقى؟ بلوتو واخد بال حضرتك هو من مزاج المريخ، بيدي نفس تاثير المريخ. مزاج المريخ. الرجاله مصطبحه قبل ما تطلع على الهوا يا جدعان. والله العظيم انت ليكوا عمالين تطيروا ومركز في سمك وفجواله بقى. طب ما فيش حاجه علينا يعني عطارد صغير زحل ملفوف كده ولا حاجه؟ طب احنا ما فهمناش حاجه من الكلام اللي فات ده. هل الاستاذ عادل حموده فهم حاجه؟ طب الحوار ده ابتدى بسؤال غريب واجابه اغرب، هل ممكن هو يترجم لنا اللي فهمه او اللي عايز يوصله لنا؟ فيبقى احنا علينا يعني ان يتجنب الفريق السيسي
ما وقع في جمال عبد الناصر، بأن يطمئن إلى كل من حوله من مساعديه، لأنه حتى يركز في أهدافه فيكون كل اللي حواليه في حالة المساندة له يعني. نعم. علي الطلاق أسيادنا راضين عليه. إذن فهو لابد أن ينتبه إن هو ما يعملش وبتاع. أنت مقتنع بالكلام اللي أنت بتقوله ده؟ بلاش أنت يا عادل. أنتوا مقتنعين بالكلام اللي أنتوا شفتوه ده هوت؟ يعني حضرتك يا أستاذ عادل وزمايلك فاتحين بلاتوهات وبتملوا ساعات هوا وعمالين تسرحوا بالناس في كلام نجوم وأبراج، وإيش مين صاحب مصر؟ وإيش مين اللي اسمه مكتوب من 1100 سنة؟ ونصور بتطير وتعابين وبراسه سمك ومؤامرات. كل ده عشان تقنعوا الناس بحاجة واحدة بس. وبعد كل التجهيل وغسل الدماغ ده يطلع اللي يقول احنا شعب جاهل، احنا شعب ما يشرفش، واحمدوا ربنا ان في حد راضي يجي يحكمنا، احنا شعب عبء. طب بذمتكم كده بعد كل ده مين اللي عبء؟ نراكم بعد الفاصل. أهلا بكم مرة أخرى في البرنامج. مبدئيا أنا عايز أقول لكم إن للناس اللي بتتابع التلفزيون إن البرنامج ده بيتعاد مرة تانية يوم السبت الساعة 10:30 صح؟ بالليل؟ زين؟ صبح 10:30 فين؟ أنتوا أصحاب القناة مش عارفين؟ طب اوكي. السبت 10:30 بالليل، ويوم الأحد 3 العصر. فاللي ما بيلحقش يوم الجمعة في عنده السبت وفي عنده الأحد. نعم؟ عندكم عايز حضرتك تضيف حاجة أستاذ شريف عامر؟ اتفضل. طب تحب حضرتك أعلن لك هيحدث في مصر؟ مش مشكلة خالص. يا جماعة هيحدث في مصر مع أستاذ شريف عامر. إعلان مدفوع اهو، ما في أي حاجة خالص. أوكي. أما بالنسبة للقناة بتاعتنا على اليوتيوب فهي قناة البرنامج. احنا كنا عاملين مسابقة ان اكتر 5 هيعملوا شير ويعملوا لايكس ويشيروا فيديوهات ويعملوا كومنتس وكده هيكسبوا معانا تذاكر. فهم معانا النهارده فيزد كامل عشان نثبت ان احنا مش بنصب. هم دول. المهم احنا بنقول للناس يا ريت تتفرجوا على البرنامج اللي بيتابعوا على اليوتيوب ويشير عشان يبقى عندكم فرصه ان انتوا تكسبوا. بمناسبه اليوتيوب طبعا احنا ما دام في اليوتيوب فاحنا بنتكلم على الانترنت. فلو انت بتتفرج دلوقتي عليا على الانترنت فده البرواز بتاع الانترنت حواليا المفروض. وطبعا معروف ان الانترنت دلوقتي سرعه رهيبه والعملاء بيتمتعوا يعني بخدمه رخيصه ولطيفه. فلو انت بتتفرج على الكلام دوت انا بس عايز اقول كلمه واحده لشركات الانترنت. يعني بس قبل ما اقول حاجه انا عايز اقول لكم ان لو بتتفرجوا على الانترنت وانا وقفت او هنجت ده مش انا، ده الانترنت هي اللي هنجت، فده مش انا. فكلمه واحده لشركات الانترنت، فكروا كويس في العملاء بتوعكم، ويا ريت بلاش اعذار واهيه، ويا ريت بقى تبطلوا طاعه. طيل لمصالح الناس. فده كان رسالتنا لشركات الانترنت الحبيبه بتاعتنا. اما بقى بالنسبه لضيفي الليله دي فانا فخور جدا ان احنا بنجيب تجربه جديده مختلفه. الكوميديا ليها لغات كتير وفي كل لغات العالم ليها كوميديا مختلفه بتاعتنا. فاحنا عايزين نعرفكم على نوع جديد مختلف من الكوميديا من بلد تانية. واحد من اشهر الستاند اب كوميديانز اللي بره هيتكلم بلغه غير بتاعتنا، واحنا هنترجم في البيت مش هنترجم هنا، فده براحتكم. فيا ريت ترحبوا معايا ابو وان هو.
وان هو من كوريا الجنوبية. Are you going to speak in Korean or English? English. You're gonna I speak English, yes. You speak English? Yes. Okay, with this accent? Yes, what's wrong with my accent? No, you're good. What you say about my accent? No, nothing. ربنا معاكم يا جماعة. وان هو. Oh, thank you. Oh, God. Thank you so much. Give a round of applause for Mr. Bachim Yujip. Hello. How are you today? You good? Yes. You want to hear one joke? Okay, 3 person. One a Japanese, one a Chinese, and one a Korean. Go into one cafe. They go inside. Waiter, give a coffee for the Japanese, a Korean. No, give a Chinese person. Chinese person so angry. He say, why you not give me coffee? So the waiter say, you speak funny. دي الضحكة مش 100 ها؟ هي دي ضحكة المظبوطة، لأن إذا ما ضحكتوش كده ده أنا رحت ب60 داهية. بقول لكم مساء الخير، أنا بحكي عربي باي ذا واي، بحكي عربي. مساء الخير الجمهور الكريم ومشاهدينا بالبيت، أنا مبسوط جدا جدا إنه أنا على البرنامج مع باسم يوسف. هقول لكم سر صغير، أنا بحكيش عربي، اللي عم بتشوفوه هلا دوبلاج، لأنه أنا عم بحكي كوري بس في حد جوا بيتكلم عربي، وجماعة المونتاج عم بيركبوا الصوت على الصورة. البرنامج ده جامد لأنه السينك 100. عارفكم على حالي؟ لا أنا بحكي عربي عن جد. اسمي وان هو تشونغ، اسمي الكامل وان هو إنسوك إلبونغ يونغ وان تشونغ. ما كانت نكتة. أبوي كوري، أمي فيتنامية، مولود بالسعودية، عشت بالأردن، وهلأ دلوقتي عايش بدبي. طول حياتي وأنا صغير هلأ كان عندي هدف واحد، بس إنه يكون إلي معاملة مواطن عربي، إنه مع إنه شكلي غير بس أنا كنت حاب أكون زي أي عربي تاني، بس بوجه زي هيك وباسم زي وان هو. الحياة ما كانتش سهلة حتى بأبسط الشغلات. مرات بكون جعان برفع التليفون أعمل طلبية ديليفري، أنا مرحبا 1 بيتزا مارغريتا، 1 سلطة، 1 دايت بيبسي. أيوة الاسم وان هو. ها؟ وان هو شو؟ وان هو كليك توت توت توت. حتى ايام زمان ما كان في لا ايفون ولا سامسونج ولا موبايل، كان في حاجه اسمها تليفون البيت، التليفون الارضي. بدك تحكي مع حد ترفع التليفون تطلب البيت، الشخص اللي برد عليك بتطلب الشخص اللي بدك تحكي معه. مره بدي احكي مع صديقي عادل، رفعت التليفون رد والده لعادل، بقول له مرحبا عمو، عادل موجود؟ بقول لي عادل موجود بالغرفه. مين اقول له؟ وان هو. حبيبي هو بالغرفة. مين اقول له؟ وان هو. قال لي حبيبي قلت لك بالغرفة. قلت له سوري عمو انت عم تفهمني غلط، انا كوري مش عربي، اسمي وان هو، مش عم بقول وين هو فينه. قال لي اما انتوا اساميكوا تحفه. يا عادل رد على هذا صاحبك نتنياهو.
انا بدي اقول لكم سر تاني، سر صغير. انا بتعرفوا عامل زي ايش؟ انا عامل زي البطيخه، من برا اخضر من جوا احمر. فانا من برا كوري بس من جوا عربي. وحاب اقول لكم انا فخور 100% ان اكون عربي زيكم. فالقصة مرة كنت قاعد عند بيت أصحاب إلي، مجموعة من الناس عم نطلع على الأخبار، فجأة خبر عاجل، تفجير بأمريكا. على طول أصابع الاتهام تتجه إلى منطقة الشرق الأوسط، وأنا بزعل لأنه ما بكونش في أدلة لسه. فأنا بقوم بين كل أصحابي بقول لهم يا جماعة نحن العرب إذا ما مسكنا إيدين بعض، ما توحدنا، ما لعبنا لعبة الإعلام، وما غيرنا سياستنا الخارجية، ما رح نتطور. فأصحابي بيطلعوا علي، بيطلعوا بعض، بيقولوا لي وينهو؟ أنت بصيت على شكلك مؤخراً بالمراية؟ بقول له كيف؟ شو قصدك؟ بقول له حبيبي أنت شايف منظرك عامل إزاي؟ بقول له كيف؟ درسنا نفس المدرسة، نفس الجامعة، نفس الحارة، نفس البلد، نفس اللغة. قال لي حبيبي أنت شكلك زي شغلتنا الإندونيسية بلا الحجاب. بس اجى اليوم اللي تغير فيه كل شيء، كل شيء تغير. بسنة 91 تم إهداء عائلتنا الجنسية الأردنية. وفعلا كان أسعد يوم بحياتي، لأنه لما حدا كان يقول لي أنت مش عربي بقول له لا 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 لا. بطلع دفتر أسود صغير بقول له طلع المملكة الأردنية الهاشمية زيك. وبتذكر يوم ما أخذت الجواز طلعت من دائرة الهجرة والجوازات والشمس مشرقة والسماء زرقاء والعصافير تزقزق. فتحت الجواز في صورة إلي قد ما أنا مبتسم، البسمة هيك بتشوفوا ضرس العقل. بقرأ الاسم وان هو إنسوك إلبونج يونغ وون، العشيرة آل تشونغ، العمر 10 سنوات، المهنة طالب، الجنس أنثى. كارثة كارثة. بدك كاسة مي؟ مرة راكب بتاكسي، أنا عايش بدبي، فباخذ تاكسي من أبو ظبي لدبي. شوفير التاكسي كان عربي، قعدنا حكينا، فتح لي قلبه وقال لي عن حياته بالإمارات وعن مرته وعياله. خلص صرنا أصحاب إخوان، صار الأنتيم تبعي. المهم قبل ما نوصل البيت بشوي هو عم بسوق، بلف علي بقول لي لو سمحت. بقول له تفضل. بقول لي الأخ من سوريا. قلت له لا أنا كوري. قال لي شكيت، يا كوري يا سوري. يا جماعة الخير، مرة كنت معزوم على فرح واحد من أصدقائي، فكنا مبسوطين أنا والعروس والعريس وعلى البيستا وصحاب وكده. فجأة تطلع مغنية تغني أغنية إهداء للعروس والعريس، وبتغني أغنية أنت عمري. للي بيعرفني أنا غرامي أم كلثوم وحبي أنت عمري. فالمهم هي قاعدة عم بتغني على المسرح وأنا تحت مع كل العالم وواقف معاها. أنت عمري أنت عمري اللي ابتدى بنورك صباحه، اللي ابتدى بنورك صباحه، أنت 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 عمري.
المهم انا عم بغني، خلصت غنى، سكرت الجاكيت، في واحد واقف بعيد عني 5 متر ماسك مشروب، وانت عارفين مشروب ايه. عم بتطلع علي واحد اسيوي بيغني عربي منبخع، مش مصدق، بيطلع فيه وبتطلع بالمشروب. أنا شايفه بس مطنش. فجأة بلش يجري عندي، عم بمشي، لو سمحت لو سمحت لو سمحت. بيجي بحط إيده على كتفي، بقول لي ليك ماي فريند، أنت بتحكي عربي؟ قلت له لا، بتهيأ لك لأنك سكران. نفس الليلة طالع من الحفلة ماشي، تجيني بنت وشاب بيجوا لعندي، بقول له لو سمحت انت على اليوتيوب؟ قلت لها اه. قالت لي نحن بنموت فيك، كثير بنحبك. فهو وهي بلشوا يرجفوا، بلشوا يعرقوا، الاثنين اتكركبوا. فانا عم بطلع بحكي انا مش لهالدرجة مشهور، انا مش باسم يوسف. يعني مش هالشهرة اللي الواحد ووحدة يشوفوني ويقشطوا ويخافوا ويرجفوا. بس أنا بلش راسي يكبر، قلت لا، خليني أعيش هاي اللحظة، خليني أعيشها. فقلت أنا الشاب اللي على اليوتيوب. قالت لي لازم أتصور معك، أنا كثير بحبك. فهي بلشت تطلع على المحفظة، الموبايل من المحفظة وعم ترجف. الشاب مش مصدق، إجا لعندي قال لي لازم أسلم عليك. سلم علي، قال لي شرف إلي أشوفك لأنه أنا بشوفك على اليوتيوب كل يوم. قلت له شكرا كثير. قال لي مان كثير بحب جانجنام ستايل. شكرا يا احلى جمهور. ثانك يو وان هو تشونغ. بعد الفاصل هنكمل انترفيو مع وان هو ان شاء الله في الاعلانات اللطيفه جدا اللي بيحطها MBC، اعلانات محترمه كده جامده كده وغاليه كده، الدقيقه غاليه بتاعتهم كده ان شاء الله. نراكم بعد الفاصل مع وان هو. أخرى في البرنامج ضيفي وان هو. بص أنا في قصة، يعني تقديمك لنفسك، أنت نص كوري نص فيتنامي ومولود في الأردن، مولود في السعودية وبعدين في الأردن ودلوقتي عايش في دبي. بس قول لي يعني أنت أصلك إيه بالظبط؟ أنا كذبت شوية لأنه دي القصة مش حقيقية 100%. تمام. أن البابا نيجيري وماما من منطقة صغيرة اسمها عزبة النخل. تمام. زمل يعني. لا والله ده حاجه جميله جدا. طب انا عايز اسالك سؤال جد. اتفضل. بس انا عايز اسال سؤال شخصي الاول. اتفضل. انت متجوز؟ لا لسه. طب يا جماعه بص حضرتك للكاميرا. بنات الحلال انتوا فين؟ اتفضل. اهو يا جماعه هو قشنوش يرشق ولا يبالي وشعر ناعم وغالبا ما بيطلعلوش دقن ومملس يعني عادي خالص. قولي انا عايز اسالك سؤال، ايه الفرق؟ انت دلوقتي بتروح تعمل ستاند اب كوميدي في دبي، في بيروت، في الاردن، السعوديه؟ السعوديه، حتى عملت نيويورك وتورونتو ومونتريال ولندن جميل. ايه الفرق؟ انا عايز اسال ده بجد، ايه الفرق بين الضحك هنا والضحك هنا والضحك؟ ايه الفرق في الضحكه بتاعت الناس؟ ايه اللي بيضحك ده ما بيضحكش ده؟ شوف بيعتمد على الخطوط الحمراء الموجوده بكل بلد. تمام. بس احنا ما عندناش خطوط حمراء خالص. لا ابدا، بس على الاطلاق هنا بس. والله بس تمام.
لا بس انا بحس اجمالا العالم تضحك بنفس الطريقه، حتى انا في مثال بحبه بقول كل العالم تبتسم بنفس الطريقه ونفس الشيء الناس كلها بتضحك بنفس الطريقه، بس انا اللي لازم اعمل لازم ادي صح حتى الناس كلها تضحك، بس اجمالا ما فيش فروق كثيره. تمام. وهل انت سعيد بالجواز السفر الاردني بتاعك؟ ما فيش جواز مصري؟ يعني احنا عندنا طريقه ان احنا ممكن نجيب لك جواز مصري. والله ممكن نجوزك واحده تاخد الجواز وهتنبسط جدا عندنا وقت جدا دلوقتي جدا جدا. انا عندي طياره بكره الصبح. لا طيارته بكره الصبح يا جماعه، فانتم ممكن تلحقوا. طيب انت كواحد كوري وشكلك نيجيري عزبة نخل. نيجيري على عزبة نخل بالظبط كده. مش بتصادفك يعني في الامور العاديه؟ يعني انا متاكد ان القصه اللي انت حكيتها دي كلها حقيقيه. بس انت الناس مش مخونه وانت بتتكلم وانت موجود معاهم، مش حاسين ان انت كوري؟ مش بتحصل لك مواقف في المواضيع دي؟ لا كتير. يعني انا اول نكته قلتها على المسرح كان شعري مش كده، كان شعري واقف زي القنفذ، فكنت راكب مصعد دخلوا ورايا رجاله 2 كانوا من الخليج، سكروا الباب وانا واقف قدام. ثانيه واحده، انا مش عاجبني القصه دي. لا ثانيه واحده، يعني رجاله من الخليج، انت خلي بالك، يعني انت خلي بالك من القصه اللي بتقولها. اتفضل يا فندم، اتفضل. خلينا اخلص على الله، عشان انت قاعد تدور على عروسه. اتفضل يا بيه، اتفضل خلاص، اتفضل يا بيه، اتفضل. بهدلنا على البرنامج. اتفضل. المهم دخلت، وقفوا وراي، عم بطلع بالمراي بلاقي الاول بقول للثاني، بقول يا اخي طلع هذا شعره كيف واقف مثل القنفذ. فلفيت عليه قلت له مش فاهم يعني حلو ولا مش حلو؟ قال لي لا مره حلو، مره حلو. قلت له الله يخليك، الله يخلي لك هالصلعه. انت عندك اخوات؟ عندي اختين اكبر مني. وزيك؟ زيي بيحكوا عربي، نحن بالبيت بحكي مع اخواتي عربي. متجوزين عندهم عيال كمان. اوكي تفضل. طيب وهل انت مثلا اختك بتصادف نفس الموضوع دوت لما انت بتبقى انت بتشتري معاها حاجه؟ هي بتروح معاك السوق، بتروح معاك المول؟ شوف نحن لما نروح المول ما نتكلمش عربي خالص، مع انه انا بحكي معها عربي على طول، بس بالمول اذا كل محل بنروح عليه وبنحكي عربي وكل حدا بيسالنا ما شاء الله تتكلموا عربي ازاي؟ انتم منين؟ دي كل محل نص ساعه، فنحن عشان ما ناخذ الموضوع من اخره نتكلم بس انجليزي. فمره رحنا على ايكيا، سمعنا فتح ايكيا جديد هون، مبروك. خد منهم اعلان. نسبه. رحنا وكانت اختي شاريه منتج ما زبطش بالبيت، فرجعت المنتج مع الريسيت والغطاء تبع المنتج. فالبنت العربيه قالت لا نحن ما بنعملش ريفند، ما نرجعش فلوس. اختي بتقولها في ارما وتقول في ريفندز. ده بالانجليزي؟ كل ده بالانجليزي؟ كله بالانجليزي. تمام. فالبنت تقول لها معناش ريفندز؟ لا لا اختي قالت لها انا عاوزه المصاري، I want the money. فالبنت قالت I will see what I can do، خلينا نشوف شو رح نعمل. فبتلف على الشاب اللي جنبها وتقول له والله ما معطيها الفلبينيه مصاريها. باسم عمرك شفت وحده كوريه بتردح؟ انا ممكن اتخيل. راحت لعندها قالت لها اسمعي، اذا ما بترجعي لي مصاريه والله لاقلب ايكيا وابو ايكيا على راسك. والله العظيم ده كده دكح، ده انتوا لطاف خالص. ده كده فيها عمر وحاجات. بقول لك جيبها مصر خلاص، جيبها عزبة النخل، مسقط الرأس بتاعتك يعني. مسقط رأسي. انت اول مرة تيجي مصر ولا انت جيت قبل كده؟ لا انا باجي مصر كتير وبحبها كتير، عندي اصحاب كتير بمصر، ومبسوط صراحة جيت على البرنامج اتعرف عليك واشوف الناس الحلوة، وعن جد يعطيكم العافية. وانهو احنا اتشرفنا جدا ان انت موجود معانا في البرنامج، اتشرفنا جدا باللقاء دهوت. انا سعيد، يعني انت يمكن انت فيك ده انتماء اكتر وبتدافع عن العرب والقضايا العربيه اكتر، حاجه يعني لطيفه جدا. بس انا سعيد جدا بيك، واتمنى ان دي ما تبقاش اخر مره، وان شاء الله ما يبقاش اخر مره انك تيجي مصر ولا البرنامج. ويا جماعه تشيكم على اليوتيوب، وهو دايما هو انت دلوقتي ساتل في دبي صح؟ مظبوط تمام. انت بس تيجي دبي تزورني كمان. انا اجي لك اكيد، وعايز اشوف، اكيد عايز اشوف اختك، نطلع نصيح على الناس بره. ولما تروحوا يا جماعه دبي شوفوا وان هو ان شاء الله في دبي. عنده جمهور رائع وكبير جدا هناك، ومن اشهر الناس ستاند اب كوميديان هناك، وانت شرفتنا، ونشوفكم ان شاء الله الحلقه الجايه.